كوكو صافا، جاسبر تكونوا ملاح. انا صافا الحمد لله. اليوم حبيت نشارك معاكم كامل الحاجات اللي لازم تكون في حقيبة البحر. الى راكم مهتمين يلا نبداو. انا عندي حقيبتين للبحر، حقيبة كبيرة وحقيبة صغيرة. الحقيبتين عملية وفي نفس الوقت الشكل متاعهم جميل. اول حاجة اللي نحتاجوها هي القبعة، ضرورية للحماية من أشعة الشمس. لازم كل فتاة أو امرأة تكون عندها قبعة في فصل الصيف للحماية من أشعة الشمس. القبعة ضرورية جدا في فصل الصيف. الحاجات اللي لازم تكون في الحقيبة الكبيرة نتاع البحر، أول حاجة هي النوبي نتاع لابلاج، والحاجة الثانية اللي نحتاجوها هي القبعة لحماية الشعر من أملاح البحر. أما الحاجة الثالثة واللي هي حاجة مهمة، خصنا نديو معنا بوركيني للسباحة، ولازم كذلك نديو معانا منشفة للبحر لأن نحتاجوها بزاف، ونحتاجو كذلك كيس بلاستيكي باش نوضعو فيه الملابس المبللة بالماء. أما حقيبة البحر الثانية فالحاجات اللي لازم يكونوا فيها هي النظارات الشمسية لحماية العينين من أشعة الشمس الضارة، وهذه الحقيبة ضروري يكون فيها كريم واقي الشمس للحماية من أشعة الشمس. وندي كذلك معي حقيبة صغيرة يكون فيها الدراهم، ومليح تديو معاكم كما هاد العلبة الصغيرة فيها مرآة ومشط صغير، وكذلك فيها إبرة وخيط ممكن تحتاجوها. ولازم يكون كذلك في هاد الحقيبة الصغيرة الهاتف. وأنا ندي كذلك معي قرعة صغيرة نتاع الماء، نحتاجها بزاف لأنها مفيدة لترطيب الجسم. إلى هنا يكون كمل الفيديو نتاع هاد اليوم، ونكون شاركت معاكم كامل أساسيات حقيبة البحر. نتمنى يعجبكم هاد الفيديو ويفيدكم، ونتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله. قبل ما تروحوا إلا ما راكمش مشتركين في القناة ما تنساوش اشتراك في القناة وإعجاب بالفيديو، وإلى اللقاء.